مرحبا حبيباتي الغاليات، نتمنى على فيديو اليوم يلقاكم بخير وعلى خير ان شاء الله. انا الحمد لله. كما شفتوا حبيباتي، الحاجة الاولى الله الله بديتكم هكا بكرموس، واش نقول لكم ولا كل واحد كيفاش يقولوه، واش نقول لكم واحد le goût روعه، رغم ما يكونش بارد بصح كي تنحي هكا وتغسلي bien bien وتاكليه، واش نقول لكم تجي واحد le goût، واحد الاحساس روعه. ودوكا كيما شفتوا حبيباتي، جبنا هكا la quantité لاباس بها، وعجوزتي بدات تغسل، نحاتو كاع هذيك الشوك وبدات تقشرو هكا باش نخليه يبرد باش ناكلوه. واش نقول لكم حبيباتي، imaginez عجوزتي دير هكا وانا راني ناكل، parce que نحبو بزاف. كي واحد كيفاش نقول لكم حبيباتي، شوية نحو كاع هذيك الفوقه، نحب directement ناكلو بلا ما يدخل في الفريجيدير. و bien sûr حبيباتي شهيتكم في الجنة. ودوكا حبيباتي كيما شفتوا راهي عجوزتي تقطع هذيك الكرموس، واش نقولكم بنة وحدها. ودوكا كي كملت directement جات باش طيب الماكلة. على بالكم دوكا راهو جا شوية البرد، واش نقولكم دارت لحفوت المرقة ولا ما على بالش كيفاش تقولوا بالعربية، بصح وجدت كاع هذيك الخضرة وجبدت نعناع هكا يابسة ونعناع خضرا وطوماطيش، حبة طوماطيش رحتهم وحبيبة تاع الثوم وشوية تاع البصل. حبيباتي بدات تقلي فيهم. واش نقولكم هاد الأكل نحبوها بزاف نحنا القبايل، شفتو كي تكون هكا الشتا، واش نقولكم نحبوها بزاف. ودوكا كي شفت وجبت la quantité هكا مليحة تاع العدس، غسلاتو bien bien. ودوكا كي شفت هذيك البصل ولا طوماط تتقلى وبدات تزيد في هذيك الخضرة بشوية بشوية. على بالكم بدات بهذيك الخضرة اللي تشد شوية اللي في الطياب كيما زروديه، وداتو شوية تتقلى وزادت هذيك la quantité تاع العدس وتخلط باش يطيب، باش تزيد كاع هذيك الخضرة الاخرى. ودوكا حبيباتي فضلا وليس امرا ديروني هذيك ال j'aime تاعكم وال commentaire تاعكم، فضلا وليس امرا دعموني شوية ب les commentaires تاعكم. ودوكا داتو شوية فلفل كحل، شوية les épices، شوية الكركم، شوية الملح، وهذا ما كان bien sûr les épices كل وحده واش تحب، كل وحده واش ت préférer. دايما نقول لكم هاد الشغلات اختيارية. ودوكا جات باش دير المشوشه، واش جابت البيض وجبت على بالكم كيفاش نديرو، جبت 4 حبيبات تاع البيض ودرت 3 مغارف هكا تاع سميد، 2 مغارف تاع الفرينة و sachet la levure chimique وشوية تاع الملح، وهذا مكان، وزيت bien sûr حبيباتي. وبدات تدير في هذيك المشوشه باش طيب، باش ديرها داخل هذيك la sauce، وداتو الملح ودات الزيت باش تخلط كاع هادوك les ingrédients باش تجمعهم بالزيت باش تزيد في البيض. ودوكا بدات تزيد في البيض حبيباتي، جبدت 4 حبيبات البيض تزيدهم في هذيك الزيت والسميد والفرينه وتجمعهم بالبيض باش تجي خفيفة من الداخل وتجي بزاف بنينه. بصح اللي حابة تاكلها هكا مع اللاتاي ولا مع قهوة حليب normal، بصح نحنا برك نحبو نديروها داخل هذيك la sauce. وبدات تخلط بيه هذوك ال mélange bien bien. وتخلط bien bien هذوك ال mélange. وجبت bien sûr حبيباتي كي تجو طيبو هاد المشوشه obligé تكون الطاوه تاعكم شغل سخونة. ودات الزيت وخلات هذيك تسخن bien bien الزيت، وجات درت كاع هذيك la quantité داخل هذيك المقله وغطاتو وخلاتو يطيب. شكون كيما انا نعشق في المشوشه، واش نقولكم حبيباتي نحبها بزاف بزاف، مع قهوة حليب، مع اتاي، مع قهوة، نقدر ناكلها هكا وحدها، نحبها بزاف بزاف. ودوكا حبيباتي جات هذيك الخضرة وزادت هذيك البطاطا و la courgette ومرقاتو بالماء ما تيت bien sûr، خلاتو يكمل الطياب تاعها. وهذيك المشوشه كي شافت طيبة من التحت جابت شوية تاع الزيت سخون وداتو من الفوق وخلاتو قلباتو وخلاتو تكمل الطياب تاعها باش تقطعها باش ديرها داخل la sauce. وشوفوا حبيباتي كيف كي قلباتو وتخليها تكمل الطياب تاعها. ودوكا كي طابت حبيباتي نحاتو bien sûr خلاتو تبرد. ودوكا جات باش تقطعها هكا c'est des tranches صغار وتدخلها داخل هذيك la sauce. و bien sûr شهية طيبة حبيباتي، كل وحده تتوحم ولا كل وحده شهادة ديال المشوشه، نقولك حبيبتي شهيتك في الجنة. شوفوا هذيك المشوشه، الله الله الله، واش نقولكم حبيباتي، ندير في la voix off وراني نتشهى parce que نحبها بزاف بزاف. ودوكا شوفوا عجوزتي كي دات كاع ديك المشوشه في داخل هكا الطبسي، وبدات تفرغ في هذيك la sauce من الفوقه، هذوك اللي طاب فيها العدس والخضره، واش نقولكم حبيباتي يجي واحد le goût روعه، و surtout مع البرد هاد الاكلة بزاف بزاف بنينه، و même تنحي كاع دوك البرد، surtout مع اللي يحب الحار، واش نقولكم. و bien sûr من الفوق داتو شوية تاع نعناع يابس، وداتو في هذيك la sauce كذلك، وشهيه طيبة. وشوفوا حبيباتي دوكا bien sûr جبت باش ناكل، انا نحب نزيدها الحليب، كل واحد كيفاش نحب هكا ناكلها بالحليب، الله الله. و bien sûr دوكا حبيباتي كي c'est bon فطرنا وكملنا كاع الفطور تاعنا، جات وقت باش نشرب القهوة، ودرنا هكا قهوة حليب مع بغرير، واش نقولكم على بالكم دوك شوية تاع البرد هذيك la journée صاب شوية المطر، parce que على بالكم سبتمبر دوكا بداو شوية البروديه. ودوكا رانا نوجدو في قهوة تاع العصر مع هذيك البغرير، الله الله، مع الحليب، واش نقولكم حبيباتي هاد الاجواء نحبوها بزاف بزاف، على بالي بزاف ناس بزاف surtout هكا نحبوها بزاف في الدار، parce que تعطي واحد surtout مع هذيك الريحة ما تحسي بدفء عائلي. دوكا حبيباتي عجوزتي راهي تكمل قاعد تطيب هذيك البغرير وقهوة حليب راهم يطيبوا باش نلحقوا كيف كيف. و bien sûr في هادي la journée كانت عندي اختي وبنت اختي، ça fait obligé يحبوا هاد الشغلات، obligé نديروهم باش نتقهووا à la fois. ودوكا حبيباتي بدينا نصبوا، الله الله. ودوكا حبيباتي شوفوا بدينا هكا ندير نعمرو كاع القهوة، كل واحد واش يشرب. و bien sûr العشية كاع خرجت اختي bien sûr مع بنت اختي الاخرى، خرجوا هكا ينحاو التيل الاسود ولا ما على باش كيفاش يقولوا له، l'essentiel حبيباتي. وشهيتكم في الجنة حبيباتي، la vidéo prochaine مع روتين جديد ان شاء الله. دعموني ب les j'aime تاعكم وال commentaire تاعكم فضلا وليس امرا، وبارطاجوا الفيديو تاعي مع الاصدقاء تاعكم.